عسلامة ومرحبا بكم. أنا اليوم فرحان اللي جيت لتونس وفرحتوا بيا في تونس، متكرم اليوم avec une médaille الحمد لله. أنا je suis ال boulanger ال pâtissier اللي نخدم pour François Hollande، خدمت 4 سنين premier mandat، وتوا مع ماكرون je suis toujours ال fournisseur نتاعو officiel لل Élysée. كتونسي راني متشرف وفرحان برشا parce que اني نوكل quand même tous les chefs d'État اللي يجوا لباريس، اني نعمل لهم الخبز. ثم ثقة وثقه للتونسي الكل، التوانسة الكل، tous les chefs. الحمد لله اليوم فرحان برشا مع les chefs la toque blanche، نقول لهم بارك الله فيكم. Tunisie فرح بهم برشا اللي عملوا لنا وجود التكريمه هذه. vraiment الحمد لله، je suis très très heureux. ال livre راني حكيت على عمري، مشيت l'âge de 15 لباريس عند خويا، وبعد bon عندي pas mal de journalistes جو ils m'ont démarché باش نعمل كتاب عن biographie sur حياتي وعلى الخدمة وكيفاش وصلت. bon ما تعرف من الضعف تخرج القوه، و c'est très difficile في باريس باش تولي meilleur ouvrier وباش تعمل meilleure baguette باش تدخل l'Élysée، مش سهله. يلزم الواحد بخدمته وبالصعوبات، malgré الصعوبات الكل توصل. الحمد لله اليوم كتبت كتاب، c'est très important، لازم ان شاء الله نعملوه في تونس باش يقروه les jeunes. هذا بارك الله la toque blanche Tunisie، c'est très important في تونس parce que مش partout تنجم تلقاه meilleur ouvrier Tunisie. الحمد لله اللي موجودين في pratiquement في العالم الكل mondial toque blanche Tunisie، vraiment c'est une fierté. moi aujourd'hui تعرفت عليكم، je suis très fier الحمد لله.